السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات الأعزاء الكرام، كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبالصحة والعافية والرزق والتيسير يا ربي. الله يجعل أيامكم ديما على خير وبخير يا رب يا رب يا رب. هذه خريجة أو دويرة في ألفا خفيفة في واحد البليصة ديال الماعن ديال الخشب. انا هادشي الخشب كيحمقني، داكشي علاش ارتأيت او عجبني ندير هاد الفيديو صغيور، فيديو صغير، ولكن كاين اللي كيعجبو هادشي، كاين اللي ما كيعجبوش. المهم كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. درنا دويره في الفا. الفا تبارك الله ما شاء الله فيها بزاف د الحوايج زوينين، ولكن هاد البلاصة هادي بالضبط انا كتحمقني حيت فيها الخشب، فيها الماعن ديال الخشب. انا ما كرهتش نبقى في وسط الخشب. وهذا الشيء اللي كاين. وهذا واحد les coupes ديال الطين العادي، الطين الاصيل، يعني الطين داك الفخار. رائعين رائعين ما شاء الله، اي الملمس ديالهم رائع. وهادو اواني الخشب تبارك الله ما شاء الله. وهذا الشيء اللي كاين. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وهذا الشيء ما كاين. وشكرا للاخوات والاخوان اللي ما نساوش يوميات لطيفة بنت الدراع. وتنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. وشكرا للجميع. شكرا للاخت زهور اللي قالت لي فين غبرتي. وشكرا للجميع وتحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.